عسلامة الناس الكل، شنحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. This is my second video on YouTube. مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة كالعادة كما تعودتوا بيا في الكرهبة في وقت الفطور نفيلمي في الفيديو هذايا. واليوم نحب نحكي لكم كيفاش انا نتصرف كي نحس فما غمة ولا تقليقة. نعرفوا الناس الكل اللي احنا نخدموا من الصباح لليل، انسان يخدم من 8 ل 6، donc فما les hormones de stress يطلعوا، يحس روحه مضغوط، stressé، فادد، عرفتوا كل الاحاسيس الكل اللي هما عادي جدا الناس كل نتعديو بها. كيفاش انا نتصرف يعني كي نحس بذيك الغمة ولا التقليقه ونحس روحي عرفت برشا négative énergie، نحسها سيطرت عليا وسيطرت على les hormones نتاعي وعلى بدني. في ال situation هذيا نعرف اللي انا لازمني نتحرك، بدني يتحرك باش نخرج هذيك l'énergie négative الكل و je me débarrasse منها. انا الحاجة اللي جربتها وقيتها تمشي معايا على الاخر، اللي انا كي نخرج من خدمتي نخلي une vidéo تاع laughter yoga، دكتور مادن كاتاريا كان تعرفوه، ونخلي les exercices نتاعو ونقعد نضحك معاه. ريت نخلي une vidéo de 15 minutes، انا trajet من الدار، من الخدمة للدار à peu près 15 minutes، donc نخلي هذوك ال 15 minutes والكل بدني il sécrète les hormones de bonheur اللي هما السيروتونين والاندورفين. مادام انا نهار كامل بدني تشحن ب les hormones de stress وبالتقليقه وبالغمه، c'est que je dois les remplacer ب les hormones de bonheur باش بدني يعاود يستشعر la joie والفرحه، énergie positive، ونقعد معناتها je stimule الضحكة معاهم، معناتها je fais les exercices ونضحك وكل في سيارتي وانا نسوق عادي جدا، يعني je m'en fous des regards des autres. وقديش الضحكة معناها محليها، عرفت تحس روحك كانك متقلق ترجع محليك، ترجع في mood باهي. انا نتفكر مرة روحي متقلقه على الاخر على الاخر، وحسيت روحي كان باش ندخل للدار مش نعطي énergie négative لبنتي، هي elle a besoin de moi نهار كامل وهي متوحشتني خاطرها معناها تقرا على روحها وكل شيء. نحس طيارة عادي عادي normal. donc كان باش ندخل بال énergie négative هذيك باش نبدا على اعصابي، باش نقولها بعد عليا، ما نحبش نحملها، ما نحبش نعدي quality time معاها. donc مش معناتها حتى bébé de 2 ans ولا 3 ans راهو مش يحس بيك انت ال maman نتاعو، مش يحس اللي انت tu le refuses وما عينكش فيه ومتقلقه وكل شيء، يحس بال énergie نتاعنا. حتى ال bébé راهو يحس بال énergie نتاعنا. donc كيما قلت لكم في سيارتي قعدت نعمل les exercices نتاع ال yoga du rire، نضحك، عامله الجو، معناتها خلقت momentum نتاع فرحه، نتاع joie، نتاع feeling good. وبعد مشيت عملت marche زيادة، حتى ال marche تنحي كل énergie négative وتنحي ذيك التعب و stress. Sinon le sport، معناتها انا مثلا ما عنديش وقت باش نمشي ل salle de sport وكل، vu que عندي des responsabilités، لازمني نكون في وقت معين في الدار. donc انا بالنسبة لي laughter yoga وال marche، واكثر حاجة تمشي معايا هي ال laughter yoga، على خاطر في 15 minutes هكا ونحس les hormones de bonheur الكل ولاو في بدني، ونحس روحي كيكا استرجعت ال feeling good نتاعي ولا bonne humeur، وهكيكا نجم نكمل نهاري، je donne un temps de qualité لعائلتي. Voilà، هذه كانت فيديو اليوم، حبيت je partage معاكم كيفاش نتعامل مع les sentiments هذوما، كيفاش نتخلص منها في 15 minutes هكا هاو ونرجع لل mood الباهي. راهو كله ديما نقولوا بيدك انت، معناتها انت اللي تختار كيفاش ترجع روحك لل mood الباهي. حتى حد ينجم يرجعك لل mood الباهي كان روحك، معناتها تعرف انت les astuces اللي انت يمشيو معاك باش انت ترجع روحك لل mood الباهي. ثم شكون مثلا يقول لك انا كي نخرج نعمل قهوة مع une amie ولا un ami ولا شخص عزيز عليا يضحكني ويرجعني في ال mood الباهي، والا مثلا انا ما نستنى حتى حد باش يضحكني، نضحك روحي بروحي. نعرف اللي le cerveau نتاعنا، العقل نتاعنا، ما يفرقش ما بين الضحكة الاصطناعيه والضحكه الحقيقيه. Donc انا نخدع entre parenthèses juste pour le bien de ma santé، باش انا je sécrète، بدني il sécrète les hormones de bonheur، وهكيكا صحتي ترجع لاباس وال mood يرجع لاباس وكل شيء في نهاري يتعدى لاباس، ونبدا نهار غدوه ب énergie محلاها و je donne une énergie positive للعباد اللي دايرة بيا وعائلتي وكل شيء. يلا ان شاء الله نكون نفعتكم ونتلقى في فيديو جديد. Bye bye.